نكملو تقطع لي لو فيديو السابق، غنكملو على آه، على الفيديو السابق. يعني الا خدينا واحد بي هو لا باز كانونيك دو ار 3، سوا بي est une base canonique هو لا باز كانونيك هي لا باز كانونيك. الا خدينا لا ماتريس دو كلون دون لا باز بي نساونا هي قلنا لا ماتريس دو في دو كو دون لا باز بي، ياك؟ ايوا اجي معايا هانتا. هنا نقولو كي نديرو هادو اللي عندنا هنا، يعني اكس ان اكس دو اكس 3 في لي لين، هو اكس ان لا لين دو لا لين اكس ان هو لا لين ان، في اكس دو كنديرو في لا لين دو، ايكغيك دو ايكغيك ان عاود بحال دابا نلقاو اكس ان ايكغيك دو هي لو بروميير لين اي لا دوزيام كولون، اكس دو ايكغيك دو هي لا دوزيام كولون لا دوزيام لين. اوكي، هنا ايكغيك ان هنا عفوا راه غلطت قبيله، هي ايكغيك ان لحقاش كنديروها ا اي مو اي، هي première ligne premier colonne deuxième ligne deuxième colonne troisième ligne troisième colonne première ligne deuxième colonne deuxième ligne première colonne x2 deuxième ligne troisième colonne troisième ligne deuxième colonne première ligne troisième colonne troisième ligne première colonne. وغادي نديروها على شكل ماتريس. هتجينا بحال كنديرو اللي عندهم اكس كاري، يعني هتجينا هي موان ان دومي موان دو 3. هنا شنو قلنا؟ هي موان ان دومي، السيمتري ديالها تكون موان ان دومي، هنا تكون ان دومي، هنا تكون ان دومي السيمتري ديال هادي، هنا تكون دو، هنا دو، هنا دو، هنا 3، يعني باش صافي. هذه هي هذه هي لا فورم بولار كيفاش كتخدم. نديرو بار اكزومبل اوتر اكزومبل، نديرو دون ار 4. هاد سات اكزومبل في ار 4. اوكي، دون ار 4 لا خدينا بحال بار اكزومبل كيو دي اكس 1 اكس 2 اكس 3 اكس 4 كتساوي لنا اكس 1 او كاري موان اكس 3 او كاري بلوس 2 اكس 4 او كاري. بار اكزومبل نزيد موان اكس 1 اكس 2 موان اكس 2 اكس 3 موان اكس 3 اكس 4. ديريكتومون نديرو سوا واحد بيتون باز هذا، نديرو ديريكتومون لا ماتريس ديال هاد كيو دون لا باز بي. شنو تساوي لنا؟ هادو كنديرهم في الدياغونال، عندنا اكس ان دياغونال شحال عندها؟ واحد. اكس دو ما كايناش، زيرو. اكس 3 كاينه، موان زان. اكس 4 دو. هاجي لي لهنا بروميير لين اي دوزيام كولون شحال عندها؟ ولكن ملي كيكونوا هادو كنضربوها في موان في ان دومي، يعني هتجي بروميير لين دوزيام كولون، ها هي شنو تجينا؟ موان دومي. ونديرو السيمتري ديالها، زيد دوزيام لين ها هو تروازيام كولون، هنا شنو تجينا؟ موان زان دومي، والسيمتري ديالها تجينا هنا موان زان دومي. تروازيام لين هو هذا، اي كاتريام كولون هو هنا شنو تجينا؟ موان زان دومي. هنا تجينا موان زان دومي، اي لي زوتر زيرو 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 اي زيرو. نو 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 كاين شي، لا لا السيمتري ديال هذا موان زان دومي، ها هي فين تجي موان زان دومي، هنا تجينا زيرو. اوكي، السيمتري ديال هذا هنا، هذه السيمتري ديال هذا هنا سيمتري، يعني هنايا السيمتري زيرو هو زيرو، السيمتري زيرو هو زيرو، سيمتري. تخي بيان. اوكي، هذه هي لا فورم بولير. ندير واحد كذلك لورتوغوناليتي، واحد الرابيل كذلك لورتوغوناليتي. لورتوغوناليتي
لا خدينا Q appartient le Q de E يعني l'ensemble des formes quadratiques on dit que لا خدينا واحد X X appartient à E كنقولوا هاد X et Q orthogonal فوقاش كنقولوا X Q orthogonal حتى يتوجد لنا كنقولوا بعدا orthogonal مع واحد A1 فيكتور Y appartient à E فوقاش كنقولوا X Q orthogonal مع Y فوقاش كنقولوها si phi Q de X Y est nul اوكي وكنوطيو له X l'orthogonal de Y بحال هذا الرمز هذا بحال التعامل اللي كنديرو في الفيزيك لا خدينا واحد سي A est une partie de E لا خدينا A est une partie de E ياك شنو هو لورتوغونال دو شنو يكون هو لورتوغونال بعدا كنرمزو له دون لي فورم كوادراتيك هو لونسومبل دي بي ابارتيان ان بحيث كما خدينا واحد ا ابارتيان هاد ا غتكون هاد بي اورتوغونال مع هاد ا صافي وكنشوفو بي ابارتيان او دونك هاد لونسومبل كامله انكلو دون او اوكي يعني ندخلو في لي ديتاي بحيث لورتوغونال نفس اللي كنا شفنا في الدياليتي لورتوغونال دياليتي تقريبا نفسها ما كاينش شي فرق يعني بزاف نشوف ندير واحد لو نويو دو كو خدينا لو كير دو او شنو هو لورتوغونال دو او اوكي لورتوغونال دو او شنو هو لورتوغونال دو او هو واحد اكس ابارتيان او بحيث كما خدينا بور تو ايغريك ابارتيان هذا هانتا الديفينيسيون هو واحد بي ابارتيان او بحيث كما خدينا ا ابارتيان هادي يعني فين كما خدينا ايغريك ابارتيان هاد ليليمون اللي هو او اكس تكون اورتوغونال مع ايغريك ياك يعني كما خدينا اكس ابارتيان او و ايغريك ابارتيان او في دو كيو دو اكس ايغريك ايت ايكال زيرو وشني هذا هو لو كير صافي هذا هو لو كير وهذا الديفينيسيون ديالو دابا غادي نمشيو لواحد الحويجه اللي هي مهمه بزاف وديما كتحط في لي زيكزامان وفي لي كونكور وفي كلشي اللي هي الغوريثم دو غوس هاد الالغوريثم دو غوس مهمه بزاف وبغيت نعتمد عليها اوكي الالغوريثم دو غوس كتقول لك اودي الغوريثم دو غوس كتقول لك الا خدينا كيو المهم ندير الرابيل ديال الالغوريثم دو غوس وندير لي زيكزومبل ديالها باش تفهم اما حتى الديمونستراسيون ديالها طويل شي شويه الا خدينا سوا واحد كيو اون فورم كوادراتيك هاد فورم كوادراتيك خاصها تكون بعدا هي نون نول هادي هو اول حاجه وتتبع معايا سور ان كا اسباس فيكتوريال باغ اكزومبل اسباس فيكتوريال او دو ديمونسيون بعدا دو ديمونسيون فيني خصنا هاد العناصر خصنا نعتمدو عليهم دو ديمونسيون فيني ياك alors il existe واحد لامدا 1 لامدا 2 jusqu'à لامدا شحال خدينا الديمونسيون ديالو باغ اكزومبل ار الديمونسيون دو اي تيغال 1 لابارتيان ا كا ايطوال لابارتيان حيت هادو نون خصهم يكونوا ماشي هادي ديال اي تي لا نديروها بسين زيرو حسنا ما تخلط مع ديال اي تي اي دي فورم لينيير اي دي فورم لينيير et des formes linéaires f1 f2 jusqu'à fr هذا فين appartient هنا appartient à E étoile ديال T ياك هادو linéairement indépendante هاد f1 و f2 jusqu'à fr linéairement indépendante صافي
Donc Q est égal à la somme de est égal à 1 jusqu'à R de lambda E if E au carré 2 plus وهتعمل هذه ركز لي عليها لا يرضى عليك 2 plus R شنو هو R هو لورون ديال Q صافي. هاد الحويجات غادي نحتاجوهم. هذا هو الالغوريثم دو غوس كامل صافي. يعني ماشي شي مهم. لو فيديو اللي جاي ان شاء الله غادي نديرو اكزومبل ولا جوج اولا ثلاثه حتى يبان، حتى توضح هاد مزيان تفهم هاد الالغوريثم ان شاء الله.